مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بدرس جديد على قناة سيلينجو. كنا بالدرس الماضي بلشنا التعرف على الكلام المنقول لو ديسكور رابورتي. بهذا الدرس حنكفي بنفس الموضوع الكلام المنقول لو ديسكور رابورتي. إذا ما كنتوا حضرانين الدرس الماضي بتمنى منكم تحضروه مشان تضل أفكاركم مرتبة ومتسلسلة، وأنا على كل الأحوال رح أحطلكم الرابط بصندوق الوصف أو فيكم تنقروا من فوق على الشاشة تروحوا دغري على الدرس الماضي. نحن كنا تعرفنا بالدرس الماضي لشو بنستخدم الكلام المنقول. قلنا انه الكلام المنقول بنستخدمه للإبلاغ عن خطاب ما او نقل حديث من شخص لآخر. يعني نحن سمعنا حديث وبدنا ننقله، او مثلا نحن حكينا حكي قبل وهلا عم نرجع نعيده لشخص ثاني ونقول له انه نحن قلنا هيك. فالكلام المنقول هو وقت نقوم اما بنقل خطاب شخص ما او بنقل خطابنا الخاص لشخص ثاني. وعندنا نوعين من الكلام المنقول. الكلام المنقول المباشر لو ديسكور رابورتي ديريكت اللي أخذناه بالدرس الماضي بالتفصيل وعرفنا كيف نصيغه، والكلام المنقول الغير مباشر لو ديسكور رابورتي ان ديريكت اللي رح نتعرف عليه بالتفصيل بهذا الدرس. فإذا ما كنتوا حضرانين لو ديسكور رابورتي ديريكت أول درس من الكلام المنقول بتمنى ترجعوا تشوفوه. بالكلام المنقول الغير مباشر ديسكور رابورتي ان ديريكت هو وقت ننقل الكلام بشكل غير مباشر، يعني بنكون حاكين جملة بشكل مباشر وننقلها بشكل غير مباشر، فإجباري بدنا نجري عليها بعض التعديلات. أهم التعديلات اللي بتصير إنه نحن بنعدل الضمائر الشخصية المستخدمة بالجملة، صفات الملكية، ظروف الزمان وظروف المكان. هدول حناخدهم كمان بالتفصيل بدرس قادم. بيتطلب الكلام المنقول بشكل غير مباشر لبعض التغييرات النحوية وأزمنة الأفعال المستخدمة بالجملة رح ناخدهم بالتفصيل بهذا الدرس. الأفعال المستخدمة عند نقل الكلام اللي بنسميهم les verbes introducteurs كنا أخدناهم كمان بالدرس الماضي كلياتهم، رح أحطلكم رابطه بصندوق الوصف. إذا ما كنتوا حضرانين ارجعوا احضروا مشان ما أرجع أعيد هذا الدرس وطول عليكم الفيديو. بس أمثلة عليهم هو الفعل دير يقول، قلنا مشان ما نضل نعيد نفس الفعل على طول دير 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 عنا affirmer affirmer يؤكد ajouter ajouter يضيف، والبقايا حتلاقوهن كلياتهم بجدول خاص فيهم على موقع السلينجو، فيكم تضيفون لجداولكم وتدرسون باستخدام الاختبارات وتسمعوا لفظهم الصحيح، وكمان فيكم تشوفون بالفيديو السابق. هلا حننتقل لتغير الأزمنة بالخطاب المنقول بشكل غير مباشر. هلا إذا كان الكلام المستخدم عند نقل الكلام الفعل اللي استخدمناه اللي هو اللي فيرب انترودكتور اللي أخذناهن بالزمن الحاضر أو بالمستقبل، هون ما بنغير أبدا بالجملة. يعني وقت نقول هو يقول أو هي تقول، بمعنى أنا استخدمت الفيرب انترودكتور اللي هو الفيرب اللي بستخدمه وقت نقل الكلام بالزمن الحاضر أو المستقبل، فالجملة ما بيتغير فيها أي زمن. مثال عليها il n'a pas écrit ce message. il n'a pas écrit ce message. إذا قلبناها للديسكور رابورتي ان ديريكت وحطينا الفعل le verbe introducteur بالزمن فرضا le présent, il annonce qu'il n'a pas écrit ce message. il annonce qu'il n'a pas écrit ce message. فمثل ما لاحظنا بهاي الجملة أبدا ما غيرنا الفعل لأنه الفيرب introducteur استخدمناه بالحاضر. نفس الشيء إذا استخدمناه بالمستقبل. أما إذا استخدمناه بالماضي للفيرب introducteur بهاي الحالة يجب مراعاة قواعد تبدل تغيير الأزمنة. عندنا جدول، هذا الجدول لازم نحفظه، لازم نعرف إذا الديسكور الرابورتي ديريكت احنا بنقوله يعني الكلام اللي نقول بشكل مباشر او الجمله اللي انحكت دغري كانت بزمن، ففورا الديسكور رابورتي ان ديريكت بيكون بزمن تاني. فهذا الجدول اللي شايفينه قدامكم رح احط لكم اياه كمان على موقع سلينجو بجدول خاص فيه مشان تضلوا مركزين وحافظين مزبوط كيف بنقلب الازمنه. فاذا كانت الجمله الاساسيه عنا اياها بالبريزونت والفيرب introducteur بالماضي،
فبتصير الديسكور رابورتي indirect بالimparfait. فالبريزنت بتصير عنا imparfait. الامبيراتيف اللي هو الأمر بيصير عنا de plus l'infinitive. De plus l'infinitive. Passé composé بيصير discours rapporté indirect plus que parfait. إذا كان عندي discours rapporté direct بالpassé présent بيصير عندي بالdiscours rapporté indirect venir à l'imparfait plus de plus infinitive. أما الfutur proche فبصير عندي بجملة le discours rapporté indirect aller à l'imparfait plus infinitive. إذا كان عندي بالfutur simple بصير عندي بجملة discours rapporté indirect conditionnel présent. هلا انتو شايفينه انه شوي معقد. شو بدي ما في ليش، يعني ما في سبب ليش بننقل من هذا الزمن لهذا الزمن. هي القاعدة تبعته. فهذا الجدول اللي شايفينه قدامنا هو اللي بدنا نحفظه لانه هو اللي اكتر شيء يعني ينبنى عليه الديسكور رابورتي اللي هو نقل الكلام. أما الأزمنة بهاي الجدول فهي بتبقى مثل ما هي، ما بصير ولا يحدث فيها أي تبديل. فالimparfait بيضل عنا imparfait، le plus que parfait بيضل plus que parfait، والconditionnel بيضل conditionnel. فإذا كان عنا جملة فيها الجملة اللي حكاها الشخص اللي بدنا ننقلها بأي زمن من هدول الأزمنة فوقت ننقلها ونعملها ديسكور رابورتي انديريكت بشكل غير مباشر ما بيتغير فيها أي شيء، بيضلوا الأزمنة مثل ما هن. هناخد عليهم أمثلة مشان نوضح الفكرة. أول شي هناخد جملة مثلا إذا استخدمنا الفيرب introducteur بالبريزنت وإذا استخدمنا الفيرب introducteur بالباسé composé. فإذا كان عنا الجملة أخذنا فيها الفيرب introducteur بالبريزنت بتصير هي il dit que. فإذا كانت الجملة بالباسé composé حتبقى بالباسé composé. Elle dit que elle a passé chez moi. Elle a passé chez moi. ليه؟ لأن نحن قلنا إذا استخدمنا الفيرب introducteur بالبريزنت بتضل الجملة عنا ورا ما بيتغير زمنها أبدا. أما إذا إجينا واستخدمنا الفيرب introducteur بالباسé composé elle a dit que والجملة الأساسية بالباسé composé فبتصير بالديسكور رابورتي indirect plus que parfait. Elle avait passé chez moi. Elle avait passé chez moi. فبتصير الجملة elle a dit que elle avait passé chez moi. فصار الفيرب من الباسé composé لل plus que parfait لأنه الفيرب introducteur استخدمناه بالباسé composé. كمان حناخد مثال تاني. إذا قلنا كانت الجملة بالبريزنت يعني الأساسية هي بالبريزنت فإذا استخدمنا الفيرب introducteur بالبريزنت elle dit que elle est contente. Elle est contente. فهو ما تغير شيء، هيضل عنا لأنه استخدمنا الفيرب introducteur بالبريزنت فبتضل الجملة بنفس الزمن ما بنغير زمنها. Elle dit que elle est contente. Elle dit que elle est contente. أما إذا استخدمنا الفيرب introducteur بالpassé composé elle a dit que elle était contente لأن البريزنت بده يتحول للimparfait، الحاضر بده يصير ماضي. Elle a dit que elle était contente. فبتمنى الفرق يكون واضح والأمثلة عم توضح كيف نشتغل بقلب الجمل والأزمنة. مثال ثالث إذا كان عندنا يا بالفوتور سامبل للجملة فإذا استخدمنا الفيرب introducteur بالبريزنت ما بصير عندنا أي مشكلة. Elle dit que elle ne voudra pas faire l'examen. Elle dit que elle ne voudra pas faire l'examen. هي تقول أنها لا تريد القيام بالامتحان. أما إذا استخدمنا الفيرب introducteur بالpassé composé elle a dit que elle ne voudrait pas faire l'examen. Elle a dit que elle ne voudrait pas faire l'examen.
فتحول عنا الفوتور سامبل للكونديسيونيل بريزونت لأنه الفيرب انتروديكتور بالباسي كومبوزي. بتمنى يكون الجدول هاد واضح. كل هاي الأمثلة اللي أخذناها هلا رح أحط لكم إياها بجدول خاص فيها على موقع سلينكو، ورح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف مشان تضيفون لجداولكم وتدرسون وتدربوا عليهم وتعملوا فيهم الاختبارات الموجودة بالموقع اللي بيفيدوكم كتير لحتى تحفظوا وتركزوا الفروقات بتغييرات الأزمنة. قلنا نحن إنه حيتغيروا الأزمنة وشفنا كيف بيتغيروا الأزمنة بالأفعال، أما هلا رح نتعرف كيف بتصير تغييرات تعابير الزمان أو تعابير المكان. فإذا كان عندنا بالديسكور rapporté direct aujourd'hui بتصير ce jour-là hier بالديسكور rapporté en direct بتصير la veille demain بتصير le lendemain avant hier بتصير l'avant-veille أول البارحة avant hier بتصير قبل أيام، يعني ما حددنا أي يوم. après demain le surlendemain هدول الكلمات اللي شايفينهم كمان رح احط لكم اياهم بجدول خاص فيهم على موقع سلينكو مع معانيهم مشان تقدروا تضيفون لجداولكم وتدربوا عليهم وتدرسوهم بالاختبارات. بالديسكور rapporté direct dans deux jours بتصير en direct deux jours plus tard cette semaine بتصير بالديسكور rapporté en direct cette semaine-là la semaine prochaine بتصير la semaine suivante le jour prochain بتصير le jour suivant ici بتصير là هدول الكلمات اللي بنستخدمها للتعبير عن الزمان كتير مهمين وكتير ضروري نحفظهم لأنه بنعتمد عليهم كتير إذا بدنا نشتغل بالديسكور rapporté en direct، لأنه مثل ما نغير الأزمنة كزمن الفعل بدنا نغير التعابير اللي بنستخدمها لنحدد فيها الزمان. مشان هيك رح أحط لكم إياهم كمان بجدول خاص فيهم على موقع سلينكو مع معانيهم وترجمتهم مشان تضيفون لجداولكم وتتدربوا عليهم وتدرسون وتحفظوا معانيهم وكيف بنبدل بين التعبير اللي بنستخدمها لتحديد الزمان بين الديسكور rapporté direct والديسكور rapporté indirect. هلا هناخد أمثلة عليهم. هاي مثل ما ملاحظين الجملة هي بالأساس بالفوتور بروش، فالفوتور بروش بصير aller à l'imparfait plus infinitif. il dit j'ai fait faire du sport aujourd'hui. il dit هو قال je fais faire du sport aujourd'hui. أريد أن أقوم أو أمارس الرياضة اليوم. فالجملة بتصير بما أنه الجملة بالفوتور بروش aller plus infinitif. إذا ما كنتم حضرنا دروس الأزمنة رح أحط لكم الروابط تبعها بصندوق الوصف مشان نعرف كل زمن شو معناته. فمثل ما هون بالمثال فوتور بروش هو الفعل aller au présent plus الانفينيتيف للفعل اللي بدنا نصرفه. فلا تنسوا تحضروا الأزمنة لأنهم كتير مهمين لحتى نعرف كيف نركب الجمل بالديسكور rapporté en direct. فبما أنه الجملة هون بالفوتور بروش فبالديسكور rapporté en direct بتصير aller à l'imparfait plus infinitif. فبتصير il a dit qu'il allait faire du sport ce jour-là. il a dit هذا الفيرب انتروديكتور استخدمناه بالباسي كومبوزي فالجملة لازم نحولها. فشو بنحولها للالي plus à l'imparfait plus infinitif aller faire. aujourd'hui قلنا بتصير ce jour-là فالجملة كلها بتصير il a dit qu'il allait faire du sport ce jour-là. il a dit qu'il allait faire du sport ce jour-là. فالجملة الفوتور بروش تحولت للالي الامبارفي بلس انفينيتيف إذا استخدمنا الفيرب انتروديكتور بالباسي، والأوجوردي تحولت ل ce jour-là. حناخد مثال تاني عليها. Nous avons une présentation
ici demain matin. Nous avons une présentation ici demain matin. نحن عندنا أو لدينا une présentation اللي هي عرض أو مناقشة ici هنا demain matin غدا صباحا. فنحن إذا نقلنا الجملة بنفس النهار parole rapportée le même jour نفس النهار نفس الدقيقة واستخدمنا الفيرب introducteur بالprésent فبتصير معنا الجملة il dit que nous avons une présentation là demain matin. Il dit que nous avons une présentation là demain matin. اللي تغيرت معنا هي المكان لأنه ici هنا أما لا فهناك فنحن كده عم ننقل الخطاب بمكان آخر. بما أنه الفيرب introducteur استخدمناه بالبريزنت دي فما غيرنا أبدا زمن الجملة اللي الفعل المستخدم بالجملة ولا غيرنا التعبير اللي استخدمناه للزمان لأنه عم ننقلها بنفس النهار إنما غيرنا فقط التعبير اللي استخدمناه للمكان ظرف المكان لأنه نحن هون عم نتخيل أنه الخطاب انتقل بمكان آخر بس بدلنا الإيسي بلا. أما إذا عملنا البارول rapportée le même jour بس استخدمنا الفيرب introducteur بالباسé composé فالجملة بتصير il m'a dit que nous avions صارت avions une présentation là ici صارت là demain matin لأنه أساسا هو بكرة غدا صباحا فبصير الجملة il m'a dit que nous avions une présentation là demain matin. Il m'a dit que nous avions une présentation là demain matin. فهذا إذا انتقل بنفس النهار بس استخدمنا الفيرب introducteur بالباسé composé لأنه قلنا الأفون هون هي بالبريزنت فإذا كان الفيرب introducteur بالباسé composé فبتصير بالimparfait. أما إذا نقلنا البارول rapportée plus tard يعني نقلناه بوقت متأخر أكتر il déclarait que nous avions une présentation là le lendemain matin. Il déclarait que nous avions une présentation là le lendemain matin. فبتصير بمعنى هو صرح أنه لدينا مناقشة أو عرض هناك في صباح اليوم التالي le lendemain matin. Il déclarait استخدمناها بزمن الماضي الامبارفait فبتصير avant le présent imparfait avions nous avions une présentation مناقشة لا هناك le lendemain matin في صباح اليوم التالي قلبنا demain matin غدا صباحا لا صباح اليوم التالي يعني صباح اليوم الذي يلي اليوم اللي كنا عم نحكي فيه. تمام شوي معقدين وممكن شوي يلبكوا بس إننا على التدريب وعلى التكرار وحفظ الترتيب إنه كل شيء ليش من غيره وكيف من غيره وعلى شو من غيره بتصير القصة أسهل. عشان هيك لازم تدرسون كتير منيح وتحفظوهم وتعملوا فيهم الاختبارات كتير بيفيدوكم. وآخر مثال معنا هو إنه إذا في عنا جملة je me suis mariée avant-hier je me suis mariée avant-hier بمعنى أنا تزوجت أول البارحة أول أمس فإذا كان البارول rapporté le même jour بنفس النهار واستخدمنا معه verbe introducteur مثل ما قلنا بالpassé فإجباري بدنا نغير الزمن il m'a dit ce matin هذا الصباح qu'il s'était marié avant hier. Il m'a dit ce matin قال لي هذا الصباح qu'il s'était marié بأنه تزوج avant-hier أول البارحة أول أمس. هنا أنا عم بحكي أنا نفس النهار فبمعنى أنه هو خبرني هذا الصبح وأنا بعدني عم خبر جملة بنفس النهار ما غيرنا الزمن لأنه نحن يعني أول البارحة هو نفسه أول البارحة ما تغير أول أمس بالصبح نفس أول أمس بعد ظرف ففي لوجيك في منطق بالجملة ما تغير. إجا لعندي الصبح وقال لي إنه أنا تجوزت أول البارحة فأنا نقلت الخبر نفس النهار بعد الظهر بغير زمن الفيرب لأنه استخدمت الفيرب introducteur بالباسé composé فبصير الفيرب اللي بالبريزنت
بالإمبارفي. أما الأفونتيير بتضلها مثل ما هي لأنه ما تغير عندي النهار. أما إذا البارول rapporté plus tard يعني تم نقل الخطاب بوقت متأخر أكتر، il a déclaré qu'il s'était marié l'avant-veille. Il a déclaré qu'il s'était marié l'avant-veille، بمعنى أنه هو صرح أو أعلن أنه هو تزوج قبل أيام. فالفكرة هون أنه بما أنه استخدمنا a déclaré بالباسé composé فالverb تصير من البريزنت للإمبارفي. Elle a déclaré qu'il s'était marié avant-hier بتصير l'avant-veille. فبنقلبها l'avant-veille لأنه نحن نقلنا الخطاب بعد مثلا مو نفس النهار اللي نقلنا فيه الخطاب. بتمنى تكون فكرة لو ديسكور رابورتي انديريكت وتبديل الأزمنة وتبديل الأوقات الزمان وضحت بالنسبة لإلكم، لأنه باقي الدروس حناخد كيف منغير الأماكن، التعبير المستخدمة بالأماكن، الديمونستراتيف التانيين اللي هن مثلا الضمائر الشخصية، ضمائر الملكية، فكل هدول كمان بدهم يتغيروا وقت تكون الجمل مركبة أو معقدة أكثر. نحن اليوم عم نحكي على جمل تعتبر بسيطة. فالديسكور رابورتي مثل ما قلت لكم انه هو باكثر المستويات شوي متقدمة، ما انه المستوى المبتدئ. المستوى المبتدئ فينا نكتفي انه ننقل بشكل مباشر ديسكور رابورتي ديريكت، انه نعتمد دايما نحط انتر جيمي مثل ما قلنا بين قوسين الاقتباس الجمل اذا كنا عم نستخدمهم بالكتابة، وما نفوت بتعقيدات نقل الخطاب بشكل غير مباشر لانه فيه تعقيدات كتير وفيه تغييرات كتير. وهيك بيكون خلص درسنا لليوم. بتشكركم على المتابعة. مثل ما قلت لكم الجمل اللي أخذناهن اليوم مع الفيرب انترودكتور كلياتهم وتعبير الأزمنة واختلافاتها كيف بنغيرها بين الديسكور ديريكت وانديريكت كلياتهم موجودين على جداول خاصة فيهم على موقع سيلينغو. رح احط لكم الروابط بصندوق الوصف مشان تضيفون لجداولكم وتدرسون وتحفظون. مع ترجمتهم حيكون فيهم المعاني تبعيتهم للتعبير تبع الأزمنة. بتمنى الدرس يكون مفيد وواضح بالنسبة لإلكم. إذا عندكم أي سؤال استفسار أو اقتراح كمان ما تنسوا تحطوا لي إياه بالتعليقات مشان نجاوبكم عليه. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك سبسكرايب للقناة تفعلوا زر الجرس وتعملوا شير للفيديو مع رفقاتكم اللي عم يتعلموا فرنسي. وأنا بشوفكم في فيديوهات قادمة. إلى اللقاء.